مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. كيفكم يا جماعة؟ ان شاء الله كل شيء تمام. جايز اليوم اللي راح نكون عم نعمله هو انه راح نكون عم نربط الفاصوليا بخيمة الاساطل. اوكي، لما تكبر شوي الفاصوليا تطول لازم نعمل لها حبل لتقدر تطلع عليه وبترجع بتمد على الخيمة. راح فرجيكم كيف الطريقة اللي بنعملها فيها، واكيد راح كون عم بسقي كل النباتات بنفس الوقت. يلا نبلش. كل اللي رح نعوزه مقص عريش او حيالله مقص يعني، وشرايط كرمال نمد عليهم الفاصوليا. اول شي رح نعمله رح نبلش بهيدي الفاصوليا. لازم تعرفوا انه كل هون عنا فاصوليا، وهاد التانية وهيدي الثالثة هون وهيدي الثالثة. اوكي، كل وحدة بده يكون لها شريط لحالها. انا هون عندي حجرة 2 وهيدي الثالثة. اوكي، وانتو اذا بدكم فيكم تجيبوا مثلا قصبة وبتغزوها بالارض، مش مبينتكم بس هالقصبة فيكم تغزوها بالارض وتعملوا الحبل فيها لفوق على الخيمة. بنجيب الحبل بنربطه اول ربطة، هلا بنحطه حد الشتلة ونطلع بالشريط. نرجع بدنا نجيب شتلة الفاصوليا ومنلكها على الحبل. اوكي، رح فرجيكم كيف صارت. هيدي الشتلة نربطها بهون، بتطلع على الخيمة. لما توصل الفاصوليا لهون بترجع بتمد على الخيمة. اوكي، بعد ما نمد الفاصوليا على الشريط بدنا ننتبه انه راسها ما ينكسر، وهول كلهم نتركهم، بس لازم نكسر الورق اللي تحت. يعني هيدي بنشيلها وهي بنشيلها. خفف ورق من تحت، بس اللي فوق بنخليهم. هلا بعدين بيرجع فينا نكسر هولي لما تطول شوي صغيرة. رح كمل كل الباقي وبنفس الوقت رح كون عم بسقي النبتات. يلا. شوفوا كيف صار عنا اياه هون. هاي اول وحدة طلع هذا الحبل، والثانية طالعة هذا الحبل، الثالثة طالعة على هذا الحبل. بالوقت اللي هالنبتة عم تنسقى رح كون انا عم بعمل شتلات فاصوليا تانيين.
هون كان في 3 فاصوليات بس الخلد اجا وسحب 2 سحبهم مثل ما هن. وهون كمان كان في 3 الخلد سحب وحدة. وفي هيدي ليكو هاي رح تموت شايفين هاي كبسانة بس اللي حدا منيحة. ان شاء الله مرة الجاي رح ارجع اكون جايب بعد معي خيط وبعمل الباقيين. في عنا هون وحدة اذا التانية ماتت وتحت في عنا 3. وقبل بمرة جيت كنت عم صور كنت بدي اشوف اذا في اقتل الخلد بطريقة حضرتها على اليوتيوب بس ما زبطت معي. ليكو تطلعوا هون رح احط لكم هلا كيف كانت بالضبط. قبل كان في بيت خلد وجربت احفر للاقيه وقلت بدي اعبيه مي بس ما كنت اقدر لاقي البيت. وهون كمان نفس الشيء. ورح فرجيكم بعد بالاخر كمان جربت احفر من تاني مال من الجال بس ما كنت اقدر لاقي بيته. يعني انزل محل ما يكون طالع باقي التراب انزل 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 وهو لازم يبين لكم مثل فخت قد ما تعبوا فيه مي بضل يفضى. هلا ثاقبت هون لما جيت قبل بمره سقيت لقيت المي انه عم بتضل تروح فطلع انه وهو كان في هون بيت للخلد يعني كان في تراب فضل يفوت المي. وحفرت شي مطرح كان فيه هون تراب عاملون الخلد فصرت احفر فيهم وطلع اخر شي مي من تاني مال. رح احط لكم هداك الفيديو. النبتات كلهم تمام. يا الله طلع. شوفوا يا جماعة هون كان في عنا يمكن بعد عايشة. طب شو هالحالة هيدي. هون كان في نبتة تانية صغيرة هاي اتها مأكولة. رح جرب هلا احفر هيدا محل ما فرجيتكم محل ما اكل النبتة وحافر الخلط. بدي اشوف بركي ببين مع البيت تبعه. بدي فرجيكم بس الكوسة كيف صار عن جد صاروا بعقد الطلعة شايفين. هون عنا يمكن الجزر وهون عنا الفجل وهون البقدونس اذا ماني غلطان. هلا هون رح فرجيكم كيف لما جيت قبل مرة على اساس صور فيديو كيف نقتل الخلد. بدي تشوفوا بس قد ايه حفرته لاشوف اذا ببين معي الخلد وما كان يبين معي بيته. فشوفوا هلا هيدي هون ودغري حدا رح يبين لكم الجورة اللي كنت حافرها. رح جرب هلا احفر هون لاشوف اذا بلاقي بيت الخلد. يا جماعة للأسف جربت عبيه مي دغري انتلوا من الميلتين وحسب ما بعرف انه لازم تضل المي عم تفضى يعني ما لازم تتعبى الجورة. انا جربت اعمل اللي علي. صرت هون انا بالساية وبعد عنا هون نرجع لهون هون للآخر. السهرة طويلة صارت الساعة 8 بعتقد بدي بعد شي ساعة ونص يعني بخلص بحدود 9 ونص. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.